هلا مرحبا، شو عليهم قاطع ولا شو؟ الله يسلمك. خليك صحة. ويسلمك. والعافية ان شاء الله. شلون؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ شلون صحتك؟ لا لا. انا حبيت اسلم عليك وابارك لك رمضان. الله يسلمك، شكرا جزيلا. اما وسام الشرف الفرنسي فالتبريكات والتهاني تروح لفرنسا. صدق والله. اي طبعا، لان هي شرفت بصدرك. اي عافية. اي. انا اذكر لك مواقف ترفع الراس، مواقف بالضمير الابد ما ينسى. احسنت. قضيت العمر دين وجهاد وطيب، وغيرك خلصاه بقعده وبونسه، ومن رادت شرف تباهي به الكون، اجت الباب بيتك قعدة فرنسا. يا الفارك خشوم ويا ملو رقاب، ويا اول زلمنا من يصير حساب. من رادت شرف فرنسا جت للباب، ومن صدرك خذت يا منبع الاطياب، وبنيشانهم كيف فرنسا. احسنت. سلمك وحفظك.